ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير ان شاء الله. حلقه النهارده بصراحه عشان ما اكذبش عليكم ما كنتش ناوي اصورها، بس قلت يمكن حد يستفاد منها، لان انا امبارح كنت بدور على فريبك وقع قدامي الموك اب ده. طبعا لما جيت احمله لقيته مدفوع، قلت تعمل ايه يا واد يا جادو؟ رحت جاي واخده سكرين، وبالذكاء الاصطناعي قدرت اعمل واحد زيه واحسن كمان، وهو اللي قدامكم ده، وبشويه تعديلات على الفوتوشوب بقى عندنا دي النتيجه النهائيه. وان شاء الله خلال الفيديو ده هنتعلم ازاي نعمل كل ده بسهوله عشان يبقى معاك الموك اب جامد جدا. يعني اي موك اب انت عايزه هتعمل نفس الطريقه هتنفع برضو معاه، يبقى مجاني وخاص بيك لوحدك. يعني كل واحد هيطلع نتيجه غير التانيه، ويبقى الموك اب خاص بيك لوحدك. انت وفرت فلوس ووقت، وكل ده بطريقه سهله جدا. لايك بقى وكومنت، وتعالى اقول لك عملنا كده ازاي. اول حاجه هنيجي عند الموك اب اللي احنا عايزين نحمله، وبعد كده نعمل له سكرين شوت بالشكل ده. حلو. وبعد كده هنبتدي نخش على شات جي بي تي، وبعد كده هعمل بيست للصوره عندي. دلوقتي انا كتبت له، قلت له عايز برومت احترافي ودقيق للصوره ديت، وخلي الكلام بالانجليزي، وخلي البرومت مناسب لموقع ايمج اف اكس. هو دلوقتي جاب لي البرومت اهو شات جي بي تي. هروح جاي اعمل له كوبي، وهاجي هنا وابحث عن ايمج اف اكس. هتقول لي ايه ده يا جاد، هو انت هتستخدم ايمج اف اكس في الشرح؟ اقول لك لا، مش الايمج اف اكس اللي هو العادي بتاع جوجل هو ده وده، انما اللي في النص دوت مش تبعهم، ده موقع تاني تماما مختلف، لا بيحتاج في بي ان ولا غيره، ليه مميزات وليه عيوب. دلوقتي الموقع فتح معانا اهوت، ودي الواجهه بتاعته. انت بتسجل بايميل الجيميل بتاعك، وبيديك 5 تجارب مجانيه. بعد كده هنعمل جيت ستارتد من هنا، ونحط البرومت بتاعنا، ونختار السايز اللي احنا عايزين نطلع بيه الصوره. انا هخليه مربع عادي، واعمل جنريت، ودي النتيجه اللي الموقع طلعها لنا. وانا بصراحه شايف ان هي جميله جدا وكويسه، وهتنفع معانا ان شاء الله في شرح النهارده. هنسحب دلوقتي الصوره اللي احنا عملناها للفوتوشوب، وهنبتدي نحط عليها الغلاف، بس نظبطه ونعدله بشكل يكون متناسب معانا مع الزوايا. هنيجي من هنا ونختار ديستورت، ونبتدي ايه نعملها بالشكل ده. ممكن نخليها لحد هنا كده زي الفل، ونجيب دي كده بالشكل ده. بس طبعا المفروض يبقى جوه الكتاب، ما يبقاش بالطريقه دي. فهنعمل من ديت كنترول جي عشان نعمل منها نسخه تانية، ونيجي من اداه السلكت اوبجكت، ونحدد الجزء اللي تحت ده الطريقه دي. تمام. وبعد كده نعمل له كنترول جي، وهنطلعه فوق الغلاف عندنا، ويبقى عندنا الغلاف بالشكل ده. هنبتدي ممكن ايه نقص بس الجزء اللي تحت ده بالطريقه دي زي الفل قوي. ويعني ممكن بقى نبتدي نعمل اضاءه خفيفه عليه. هنعمل مثلا لاير جديده سوليد كولر، نخليها جوه البتاع، ونخليها باللون الفاتح بالطريقه دي، ونجيبها بالشكل ده مثلا. حلو قوي. وممكن نخلي الغلاف غامق شويه من تحت بالطريقه دي. تمام. طبعا بقى ممكن تعدل زي ما انت عايز في الغلاف، فاهم؟ بس الفكره كلها ببساطه زي ما انا وضحت لك. انا النتيجه اللي طلعت معايا بالشكل دوت، انا برضو فضلت اعدل عليها لحد ما وصلتها للمستوى اللي انتوا شايفينه ده. هي ما بدأتش كده، هي اتعمل فيها شويه خطوات وشويه حاجات. هيجي طب صح، عشان الغلاف الاصلي اللي هو عندنا انا برضو عملت فيه نفس الحوار دوت، باختلاف بس ايه شويه الاضاءه وشويه الحاجات اللي انا اديتها له. تمام. طبعا زي ما انتم شايفين الصورة الأصلية كانت معايا في الصورة اللي أنا عملتها كده. وبعد كده أنا رحت جاي عامل الغلاف زي ما عملته هناك، وغمقت شوية من تحت، وعملت حتة فتحة من هنا، وإيه خليت عشان مصدر الضوء الناحية دي. والجزء دوت غيرت لونه وخليته بلون بنفسجي عشان يبقى متناسق مع الغلاف. وبعد كده خليتهم كلهم في صورة واحدة، وابتديت بالذكاء الاصطناعي اعمل الووتر ريفليكشن اللي تحت ده اللي انتوا شايفينه ده، اللي كان صعب جدا ان انا اعمله من غير الذكاء الاصطناعي. هتقول لي عملته ازاي؟ هقول لك بمنتهى البساطه. وانا واقف على الصوره عندي، هنيجي هنا مثلا اهو الصوره دي، وبعد كده هبتدي ان انا احدد الجزء اللي تحت ده بالشكل ده، ممكن كده، وابتدي اعمل جنريتيف فيل، واكتب ووتر ريفليكشنز. بعد كده هعمل جنريت. طبعا زي ما انتم شايفين الووتر ريفليكشنز اللي هو عمله بصراحه جميل جدا، وكل ما بتجرب اكتر بتطلع معاك نتائج كويسه وبتبقى متناسقه. انا في الحاله ديت عملته وهو برضو نفس اللي طلع كده، بس ايه يعني هو واخد من الوان الغلاف، بس هو مش زي الغلاف بالظبط. بعد كده بدات اغير في الالوان، وبعد كده حطيت اللوجو، ورحت جاي مدي ايه
شويه الضوء والكاميرا رو فلتر على النتيجه النهائيه، فطلعت معانا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. فطبعا بقى تقدر تعدل برضو ده كذلك، فاهم؟ ممكن نيجي للجزء اللي تحت ده، وبعد كده برضو ايه ممكن نعمل فيه ووتر ريفليكشن برضو. وديت الثلاث نتائج اللي هو طلعهم، وهم كويسين بصراحه. يعني هي مش الغلاف بالظبط، بس انت لو بصيت كده من بعيد هتحس ان هي ايه، الغلاف يعني، فاهم؟ وبرضو دي يعني احسن من الاول كان شكلها مش حلو خالص، فاهم؟ فبص كده احنا بحاجات بسيطة قدرنا ازاي نعمل موك اب عندنا خاص بينا جامد جدا. وطبعا كل ما يعني اي فكرة اي موك اب اي حاجة تتعمل بنفس الطريقة دي برضو، فاهم؟ اتمنى تبقى حلقة النهاردة كانت خفيفة على قلوبكم. انا كنت جاي بس اطلع اتكلم في الكلمتين دولت واعرفك ان انت بالطريقة اللي انا وريتها لك ديت تقدر تعمل اي موك اب انت نفسك فيه على المواقع، تعمل منه نسخ تكون شكلها مختلف شوية بس تكون نفس الفكرة ونفس الستايل. وان شاء الله اشوفكم في حلقة جاية والسلام عليكم ورحمة الله.